طين لا سيرة. هلا مية هلا، تعال تعال اقعد تعال. هلا قوة هلا. اقعد اقعد قوة حيلك. شلونك؟ يلا خل اصور وياك، رجلي جاي من هذا من الشغل تعبان. خل اصور وياك، خل اصور وياك. ها؟ ايه. شنو ليه؟ كان انت ما مهتم بي، لا تسأل علي، تمن بس تمن. اخذنا هذا اللي اقول لك ابو كريوش، هذا هنا مجمع فلس ونص، بيه الخلطات وبيه الاجابات، وعلي الطبي فوزيه تطلع زليخه. نروح له؟ باطلك تو مستلم راتب. ها؟ نروح؟ يلا شينا شينا، يلا جو جو. السلام عليكم. وعليكم السلام. الف هلا، حياك الله حجينا. الف هلا، حياك الله عمي. الف هلا، تفضل حجي تفضل. اللهم صل على محمد. مجمع كبير شر داخل. الله شاخذ. اللهم صل على محمد. ابو كروش، اخذ اخذ، شوف لك شيء خذه. ايه. هو رخيص رخيص، انت رخيص. هاي نصبغ بيها الحيطان، هاي البخ بيها وجهي. لو رخيص رخيص، الله يهديك روش يدفع. هذا شنو؟ ما اعرف. احط حط كل شيء على المولد. هذا صابون، الله هداه. هاي ما نفطر، انا نفطر مال رجلي شويه. مال رموش. اليوم ما اخلي شيء بنفسي. صبغ مال الشعر وين؟ صبغ مال الشعر، انا راح اخذ صبغ مال الشعر. شنو؟ شنو؟ ما امشي امشي، روح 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 روح. يا لون اصبغ، يا لون اصبغ اصفر، واحد عن عالم واسود برتقالي. هذا البرتقالي مع شنو؟ هذا الاصفر، بركة الله يصير حلوة. هذا بعدين ولك صار له 35 سنة وانا اشتري له اغراض للبيت. اديك اسوي وقلت لك وقلت لك تاخذ الحيل التمن. ايه زينة؟ خليها بعد شوي ناخذها. تعال تعال. راح ناخذ بعد، تعال. امشي امشي. عريضة. هو ايش قد ذنب؟ اصرف طلع. ايه. عمي راح اجي بعد. مالت المجمع راسلونا علي ايش تحتاجون. وهنا كانت الصدمة.